السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زبائني الكرام، j'espère vous allez bien. أول حاجة راح نبدا لكم كاع قبل ما نعرفكم جديد، راح نهضر لكم وراح نشاوركم على واحد l'affaire هكذا. واش تقولوا كان نحلوا قناة في اليوتيوب؟ هكذا قناة chaîne في اليوتيوب نعودوا نطرحوا فيها كلش. بربي إن شاء الله أنا راح نديروا فيها، نعول على ربي ونتكل على ربي ونعول عليكم باش تعاونونا فيها، يعني ب j'aime والدعم هذا كيف هكذا، j'aime والدعم والامور باش تطلع، باه تزيد تطلع عندنا. normalement اليوم بربي ان شاء الله راح نجربوا فيديو ولا زوج، تفاعلوا معنا فيها برك الله يستركم. دوك نطلبوا لكم le lien من فوقا، خشوا وراجوتيوها وديروا كيف اسمها j'aime. j'aime والجرس، والجرس باش هكذا باش صح. هادو les couleurs جديد اللي جبناهم تاع les paniers ولا les القصف ولا les coffrets، d'accord. نعرف لهم les couleurs، c'est des couleurs جدد. le bleu turquoise super belle، شاف هذه رايحة لل bronze، rouge brique مع ال doré، le rouge في ال noir، زانشفوري في ال noir، هذه la couleur bleu turquoise. bleu turquoise. هذه bleu ciel. l'essentiel جبت لكم واحد الكابا تاع بكري وزمان، ها كابا بيلوت ثاني روعه، ها مش يا خفيفة ظريفة برك هكذا تاع واحد classe هكذا. normalement هذه mixte تاع homme femme، بصح رايحة homme plus qu'une femme، روعه الهزة تاعها. كاينه هذه وكاينه هذه، قد نعت لهم la qualité la finition كيفاش تخدم كي العادة، نعت لكم باش ما ناخذوها حتى واحد. ها الخدمة نتاعها كيفاش من الداخل تتعلق البطان نتاعها، double fermeture هكذا aller-retour، تقدري تسكري ونديرو cadenas. les couleurs نتاعها ها في ال café، في ال marron، وفي ال black، في ال noir. ها هذه روعة ثاني هكذا. جبنا la valise جديدة هذه، couleur ثاني من أروع ما يكون كي العادة. أخي بلا ما نطلع عليها ثاني ولا لازم نطلع لكم تشوفوا. ها كي العادة toujours toujours toujours. جبنا غير une seule couleur، couleur وحده، ال noir في ال gris وفي ال vieux rose وفي البيج وفي ال rouge bordeaux كاينه فيها ستة les couleurs سبعة. جبنا la couleur هذه ثاني جديدة، هاي bleu ciel gris، couleur روعة ثاني. ها هذا واش كاينه حاجة نعطيها لكم ما هضرناش عليها المرة اللي فاتت وقالوا لي علاش على جال هذه. هذه يا جماعة الخير نبعثها، قلنا عليها باللي c'est une valise pilote ولا diplomatique ولا سميوها كيما حبيتو، c'est une valise. ها والله درسوا ال numéro تاع ماشي خفيفة ظريفة. واش تيرغى كي توصل للبرج، كي توصل دخلها في المايك. لا قال سيدي خرج برا. توصل للبرج خويا. سيدي خلينا خرج برا واضح. هذا قلنا لكم عليها كيفاش. ها هذيك تحبي تخبيها، هادو راهم يتنحاو détachables، وماش كيما الاخرين لاصقه وذاك. وكي تبغي تبعثيها bagage à main باش ما تكسرلكش، parce que généralement تكسر من هذه تقدري تنحيهم ثاني في ربعه، تخبيهم الداخل، كي توصلي تركبيهم برك. ها اي ساهله تركب برك سيدي ديرتهم تحطيها برك تركب. وكي تحبي تنحيها ها ال bouton تاعها، تضعي ال bouton وتنحيها. هذا هذه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.